في محل يا كريم الضيف دايم مرحبا بالخندفي وشبابي غيب يا عيضه وجيب الغنايم ثم قول استبشر في غيابي في حلال أهل الويفا والعزايم ألبق لك يا عزيز الجنابي الأمور بخير والحظ قايم بكره احول لكم من حسابي احمد الله كل شيء ملايم يوم هلينا وهل السحابي في البلد بايع وشاري وسايم انت بيضحك عليك المرابي البنادم ما يصير متشايم يقتدي بالتابعي والصحابي من يخالف بشره بالقسايم يا ابو احمد ما على الله غاب ما نحب اللي يحب الهزايم ما يرحب اهل الحزم والجنابي ايه ان كرهت اللي يحب الهزايم ما كرهت اهل الحزم والجنابي لو تجي مفطر ويبات لصايم وايش اسميكم بصافحة سنابي وايش اسميكم بصافحة سنابي شجع اللي يخدمك وانت نايم وادع له بالخير وابلي سهابي شجع اللي يخدمك وانت نايم تدري ان مرتك ابن جرايم
لا تصدق كلمة اللي بابي تدري ان عمرت يا جرايم ما يطش الناس غير النمايم وصحيح يضيع عند المحابي أنت للمولود تذبحت مايم قبل لا يلبس جديد ثيابي والله إن ما نحب الظلايم علم اللي شالها في المخابي والله إن ما نحب الظلايم ما لحقنا لجلها لو ملايم باقي شيله ويحافل خطابي ما لحقنا لجلها لو ملايم انت بابورك على الموج عايم كيف اكلك القرش يا ابو علابي لا تلوم معصبين العمايم أظلمت والضلع كله ذيابي أظلمت والضلع كله ذيابي لا تلوم معصبين تحذفون الطير والطير حايم ما يجي حول البحر والروابي ما يجي حول البحر والروابي تحذفون الطير والطير حايم ما يجي حول البحر تكرهون الذيب لأجل البهايم والذكي منكم تقول متغابي ما ينوش الحذف غير الحمايم الحرارة تبعد عن الصوابي يوم جبنا الصح جبت الشتايم شغلتك شينه وما انطك نابي شغلتك شينه وما انطك نابي يوم جبنا الصح شغلتك شينه وما انطك نابي خلاها تمشي على وش تبي بالمركز الانتخابي تصرار بعين العظيم العظايم لين تقف خطوتك عند بابي طير شلوى طياراتها النسايم
واغبون المعتبي ولا رابي فاللزوم اللازم لا تزايم تسرق الزربة وتعبغ الزرابي فالسنين الحاضرة والقدايم ما تصرف لين تسمع جوابي.